الناس قيدوا وانا الجيران عطاو من المحلات وانا ما عطاونيش. كنبات هنا عند الاذاعة، التلفازه عندي، شوف التلفازه شتيها، كنتصنت الاخبار، نتبع السياسة وكل شيء. خويا ما سهلش الله، دابا الناس خداو الحوانت، عطاوهم السوارت وانا ما عطاونيش، والمحل ديالي ماشي مدرقه، وانا كنبات فيه يوميا 40 سنة وانا كنعس هنا 40 سنة. انا كنعس هنا بالنهار، عندي 4 ايام في السيمانة، 3 ايام كنخرج الاثنين ديال السوق ديال البادية، كنخرج الثلاث ديال سيدي بنور، كنخرج الاربعة العونات، وكنخرج الخميس زبابره. ما بقاش البيع والشراء هنا، وليت كنبات فيها. كنطلب من الله ومن الناس المحسنين يعاونوني. انا كنبات هنا والمحل راه مدوه ليا، الاستفادة ما استفدت ما والو. الله يجازيك بخير، شوف من حالي. كنطلب من الله ومن الناس المحسنين يعاونوني. كنبات في المحل وما عندي لا دار لا والدين لا والو. كنا ساكنين في مدن الصبيح، الوالد حاله ضعيفة كيرزق غير هاد الحانوت. كنت كنقرا هنا في l'Ermitage، بلغت هذيك السنة ديال niveau sixième année، ما سهلش الله ما نجحتش، كانت خاصني واحد جوج نقاط ما تساعدوش معايا، فهمتي، ومجتهد ولكن ما جابش الله، ما كملتش قريت وتبعت الصنعة ديال الوالد. والاخير كنطلب من الله والمحسنين يعاونوني، راني ما عنديش. انا كنطلب من الله والمحسنين يعاونوني، راني ما عنديش، كنبات غير في هذا الحانوت. هما حصروني، قالوا لي ما غتباتش فيه. دابا انت بغيتي الاستفادة ديالك. دابا الحانوت قال لي ممنوع عليك، ما غتباتش فيه وسير بحالك، وما عطاوني لا حانوت لا والو باش نبات في الزنقة وحوايجي هام. انا الفريكو غسلتو كدير فيه حوايجي. حوايج ديال الخرج، كونكريات، رافطه وداكشي الصبابط عندي. ها الاخرين عاوتاني، ها الحوايج هنا. كنبات هنا، وملي كنبغي نمشي عند الناس، فهمتي، ملي كنمشي عند الناس ملي كنبغي نمشي عند الناس عند الحباب كندوش، كنلبس ال complet، الكرافاطه، الصباط مسيري، كلشي مسيري، ولد البلاد، النضاضر، الجلالب عندي ثلاثة، وزدت وحده والبلا غير 4. كنطلب الله من الناس المحسنين، راه ما عنديش. كنطلب الله، هما جراو عليا، قالوا لي هما ال marché كيريب، ما عنديش فين النعس، ما عنديش فين النعس اخويا، ما عنديش فين النعس. ولكن كنطلب من الناس المحسنين يعاونوني.